سلام سلام les chouchous، واش راكم؟ ان شاء الله راكم bien. كيما تشوفوا la vidéo تاع اليوم جبت لكم les brumes تاع الصيف، كاين منهم تاع الشتاء اللي يقعدوا ويشدوا، وانا personnellement اللي نستعملهم ويعجبوني بزاف بزاف، وعندهم بصمه، عندهم كي ديريهم تخلي حاجه موراك، و des brumes on dirait راكي دايره parfum، en plus à petit prix. C'est des marques تاع دزاير، منتجات جزائرية. قولوا لي est-ce que سييتو كاش حاجة منهم، كاش brume عجبتكم؟ اعطوني رايكم فيهم bien sûr، وما تنسونيش بهذاك ال j'aime اللي toujours نقولكم يشجعني ويخليني هكذا نطلع عليكم à chaque fois. Alors les chouchous، كيما قلت لكم les brumes هادوما كي ديريهم كي حتنفردي بهم، ما يشبهوش les brumes اللي تلقاوهم مطلصين بهم un peu partout. عندهم ريحه spéciale ويخلو اثر. نبداو بهاد la marque هكدايا، نبداو بهادوما Vague Secret. كاين هديه الموف البنات، هذه الموف تاع الشعر ou le corps bien sûr. هذه البنات فيها واحد الريحه جايه ريحه spéciale، قلت لكم ما يشبهوش لروايح واحد اخرين. الا حبيتي تكوني unique، تكوني حاجه spéciale، عندك الريحه تاعك اللي يعرفوها من البعيد، هادو هما les brumes. قلت لكم نبدا لكم بهديه، بزاف بزاف ريحتها شابه، جايه poudrée، تريح ماكياج، تريح حاجه تاع انوثه، بزاف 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 ريحتها هايله هذه البنات. وكاينه هذه تانيت la verte، هادي تريح شغل، تريح البحر، تريح الخيار، تريح حاجة هكذا منعشة. و d'ailleurs شوفوا le packaging ديالهم، شوفوا كيفاش مخدوم بزاف، on dirait 3D. شوفوا بزاف شابين، même présentables، تحطوهم في la coiffeuse ديالكم تشبحوا بيهم، بزاف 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 شابين. ما تقوليش هذا منتج جزائري، vraiment chapeau. Voilà، شوفوا هذا tropique، هذا قلت لكم شغل يريح البحر، يريح الانتعاش، حاجه بزاف fraîche. وهذه حاجه poudrée، هذه بزاف، هذه غير قولي راني دايره بارفان وضربي النح. هذه Love Spell بزاف. كاينه هذه تاع فاليريا، فاليريا les brumes تاعها بزاف راهم ناجحين، فاليريا Summer. شوفوا تانيت le packaging، شوفوا هذيك la dorure، شوفوا بزاف بزاف بزاف. هذه كانت تريح، هاي اسم على مسمى، فاليريا Summer، تريح الصيف، تريح البحر، تريح ال bronzage، بزاف هايله البنات هادية. كاينه هادي تاع ابو السعد، هادي les nouveautés ديالهم، هاي ليك ديكوفريتها récemment، هادي تاع la noix de coco. هادي ديريها في البحر، واش نقول لكم، فوق le maillot، في السربيته، بزاف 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 ريحتها تهبل. Voilà، هايله هادي البنات، هادي غير جربوها على ضمانتي، وكي ديريها غير قولي راني دايره بارفان. هادي انايا كنت حقرتهم هادو تاع ابو السعد، ما نكذبش عليكم، mais كي سييتها وشفت الثبات وشفت الريحه ديالها top بزاف. كاينه هادية هادي تاع فيكتوريا سيكريت، هادي فيكتوريا سيكريت Mango Tentation، Mango Tentation. اللي يعرف bien sûr ريحه ال mangue، هذيك هي ريحه ال mangue هنا في قرعه، ريحة les fruits، ريحة الصيف، ريحة. شوفوا وبقات لي فيها هاد القطرة، ما حبيتش نزيد نكملها، حبيت نستحفظ عليها هكذا من داك نشمها، parce que هادي من بعد كي حوست عليها ما زدتش لقيتها البنات. كاينه هادي ايفوريا، هادو les miniatures، هادو ما الصغار، شوفوا شحال صغيره هادي ايفوريا. هادي هنايا Baby Blue، هادي لما تشبه شتو ريحة الطالك تاع les bébés كي تغسلوا لهم ويكونوا نقايا هكذاك وديروا لهم الطالك، هكذاك ريحتها. شوفوا. القرعة جاية هكذايا poudrée، جاية on dirait حرير. شوفوا ما تقولوش كامل des produits هادوما تاع الجزائر، بزاف بزاف بزاف. En plus كاين plusieurs senteurs. كاين l'orange عجبتني جاية tropicale، كاين ال rose، كاين اللي تحب ريحه la vanille جاية marron. روحوا شمو، هاي لك صغيرة هادي دير غير 50,000 برك، تتخبى في ال sac، تديها معاك وين حبيتي. كاينه هادية، هادي زارا، هادي Red Vanilla، هادي ننصحكم بها beaucoup plus للشتا parce que جاية un peu plus forte، هادي جاية ثقيلة شوية. كاينه هادي toujours في la vanille، كاينه هادي ايفوريا. قلت لكم ايفوريا نجحوا بزاف في les brumes. هادي كي ديريها غير قولي راني دايرة بارفان، كيف كيف تشد. شوفوا هادي تقعد لكم 3 jours في حوايجكم، 3 jours تقدري ما تعاوديش كامل ترشي بها. وكاينه هادية، هادي تاع Victoria's Secret l'original، هاي ليك Victoria's Secret. شوفوا منايا هاي ليك مكتوبة tropique. هادي كيف كيف، هادي تريح الصيف، تريح les fruits، تريح ال mangue، جاية poudrée في الاخر، تريح genre maquillage. شوفوا هنا كيفاش وشوفوا هنا كيفاش، بزاف بزاف بزاف. هادي تقولها كي دايرة بارفان، ريحتها بزاف شابه، وكي تشميها في الاول ماشي كيما تشميها من بعد، ريحه تتبدل. Bien sûr يتبدلوا على حساب la peau، يتبدلوا على حساب العرق تاع الانسان، كل واحد كيفاش يريحو فيه. وهاد les brumes البنات اذا حبيتو يشدوا لكم، تكونوا ديتو une bonne douche bien sûr، درتو مسك الطهارة ومن بعد بشيتيو هاد les brumes ورجعوا لي الخبر، قولوا لي كيفاش راكو رايحين تقعدوا تريحوا incroyable. وكاينه هادي Libre، هادي تاع دزاير تانيت، هاي لك هادي يا بارفان تاع شتا بامتي. قلت لكم parfum brume بامتياز تاع شتا، الا لقيتوها غير شروها، surtout الا درتيها فوق الحوايج راح تشد très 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 bien. شوفوا هما généralement les brumes ما يشدوش، mais هادو ما الا سيتوهم هاد les brumes لكن لاني نهضر لكم عليهم، الا سيتوهم ودرتوهم في sur le propre وزدتو درتو معاهم مسك الطهارة و les pores تاعكم مسامات كانوا مفتوحين، سيوهم ورجعوا لي الخبر. الا ما قلتوش بلي رانا دايرين بارفان ما يتسماش انا شوشو. Voilà البنات، ان شاء الله تكونوا استفدتوا، اديتو idée، عرفتوا à peu près les brumes اللي نستعملهم واللي يشدو تانيت. نقول لكم تهلاو في روحكم، نتلاقاو à très bientôt ان شاء الله. وخلوا لي les commentaires، قولوا لي les brumes اللي تستعملوهم، est-ce que سييتو من هاد les brumes، اعطوني رايكم، ما تنسونيش بهذاك ال j'aime. نقول لكم à très bientôt ان شاء الله، bye.